بنات، العيد قرب ولازم دشداشتك تكون غير شكل، صح لو لا؟ بهالفيديو جبت لكم أجدد دشاديش العيد 2025، تفصيل عراقي يفتح النفس، كل فصال أحلى من الثاني، شغل مرتب، قصات حديثة، وتفاصيل تخبل. التطريز ناعم والتطعيم فخم، وكل موديل يضيف لج لمسة ذوق تختلف عن الباقي. عدنا فصالات تناسب البنات الصغار والمراهقات والنساء الراقيات، يعني لو تحبين الناعم أو الفخم أو الموديلات الواسعة أكيد تلقين اللي يعجبك. خياطتنا عراقية 100%، وكل تفصيل نشتغل عليه بمحبة حتى يوصلج بأحلى صورة. إذا حابة تتألقي بالعيد بدشداشة غير، تابعي الفيديو للنهاية وعيشي الفخامة. اشتركي بقناة فصالك علينا، لأن كل يوم ننزل فصال جديد ما تلقينه بأي مكان. وسوي لايك وشاركيه ويا صاحباتك، وكتبي لنا شنو أكثر شيء تحبينه بالدشاديش، القصات، التطعيم، لو الألوان.